السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne Auto Service. عندنا Daioni Bera كالعادة فيها moteur Aveo. كانت ما تجيبش l'accélérateur، مخنوقة شوية، صعيبة في ال manœuvre. وكانت هذه من قبل كاربيراتور، سما مولاها رجع لها l'injection، بصح ما حبش تنوض. كان عنده مشكل شوية في الخيوط هكذا، وزدنا عاودنا ركبنا له régulateur avant starter. عندك réglage شوية ثاني في ال capteur تحت ثانيك، هذه لازم تراعيها parce que عندها دخل في ال manœuvre وفي la poulie تافونسيها شوية واحد un dent ولا au niveau de l'engrenage تاع ال capteur، يولي عندك الموتور يولي répondait bien. Voilà.